السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي البنات. اليوم ما غاديش نهضر على ما غاديش ندير لا كويزين. اليوم بغيت نهضر في واحد الموضوع كيهم تقريبا كاع النساء. خطورة المواد اللي موجودة عندنا في الدار، ولأن النساء هما اللي معارضين، لأن هما اللي كيخدموا بهاد المواد. دونك بغيت نهضر اليوم على هاد المواد ونعطي نصائح، وغادي ندير واحد جوج وصفات طبيعيين ان شاء الله تقدروا ديروهم في ديوركم، هكا تبعدوا على المواد الكيماويه اللي عندنا في الدار مالوغوزمون موجودين. دونك اليوم ان شاء الله غنتطرق لواحد الموضوع ديال المواد ديال اللي كنستعملوا غالبا في النهار كامل، المواد اللي كان ديال التنظيف، يعني المواد اللي كنديروهم باش نقيو الدار ديالنا، المواد اللي كنغسلوا بهم الاواني ديالنا، المواد اللي كنستعملوهم حتى في يعني الصحه ديالنا، مواد يعني ما نقول لكمش خطيره بزاف. والنهار اللي اكتشفت هاد الخطوره هذه انا في الحقيقه حيدتهم من داري، وكنحاول ما امكن ان شاء الله ندير كل شيء طبيعي بقدر الامكان. ما غاديش يمكننا نحيدو كل شيء، ولكن قد ما حيدنا شويه احسن. دونك اليوم انا غنوريكم شنو كندير في داري، ونتمنى ان شاء الله تكونوا تستافدوا من هاد النصائح ديال اليوم. Bonjour à tous, aujourd'hui bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais parler des produits ménagers et le danger qu'on représente chez nous, dans nos maisons, et peut-être qu'on s'en rend même pas compte. Donc je vais parler des produits ménagers bien sûr. Je vais essayer de donner des conseils et qu'est-ce qu'on peut utiliser à la place de ces produits. Donc aujourd'hui je vais parler du vinaigre de cidre qui peut vraiment présenter tous les produits qu'on a à la maison, les produits ménagers, les produits qu'on utilise. Aujourd'hui je vais parler par exemple du bain-bouche. Depuis que j'ai découvert que normalement il y a un danger aussi. On rince notre bouche avec des produits chimiques. Donc je vais vous montrer comment on peut utiliser le vinaigre de cidre pour faire un bain-bouche naturel et sans produits chimiques bien sûr. Donc pourquoi le vinaigre de cidre? Parce qu'il a pas mal de vertus. Je vais vous citer un petit peu parce que j'en ai pas mal. Donc le vinaigre et les microbes, l'acidité du vinaigre lui confère une action antibactérienne puissante. Donc ça veut dire que en utilisant le vinaigre à la maison, donc c'est un antibactérien. On peut enlever tous les produits qu'on utilise pour désinfecter à la maison. On peut mettre le vinaigre de cidre. De sa présence notamment dans les marinades, c'est aussi la raison pour laquelle on mélange bien doser le vinaigre doux de cidre à raison d'une cuillère à café et la même quantité de miel dans un verre d'eau chaude permet de venir à bout rapidement d'une angine ou d'une laryngite. Vous vous rendez compte qu'on peut guérir l'infection des angines et la laryngite grâce au vinaigre de cidre. Par rapport au vinaigre et la vitalité, le vinaigre est riche en vitamines, surtout celles du groupe B, qui sont fortifiantes. Il renferme également de la vitamine D qui favorise l'absorption du calcium par les os. Le vinaigre de cidre, quant à lui, renferme en outre de la vitamine A, antioxydante, de la vitamine B9, anti-fatigue. C'est par ailleurs une source importante de sels minéraux indispensables au bon fonctionnement de l'organisme. Du magnésium anti-stress, du calcium pour les os solides, du phosphore pour les neurones, du potassium qui aide les reins à bien remplir leur rôle. Il apporte enfin des acides aminés que l'organisme ne peut pas fabriquer de lui-même. Donc البنات خل التفاح، اليوم حطيت الكتاب اللي عندي هنايا خاص ديال الخل اون جينيرال، لان كاين انواع وانواع ديال الخل. اليوم انا غنهضر لكم على خل التفاح. دونك كما قلت توتالور، الخل ديال التفاح سي عنده واحد لاكسيون انتي بكتيريان، يعني كيحيد الميكروبات اللي يمكن كاع تكون عندنا
في الدار، في الفم ديالنا، في الصحه ديالنا. يعني علاش ما نعوضوش هذوك المواد اللي كنديرو حنا في الدار باش نحيدوا الميكروبات، جافيل وهذاك لي برودوي باش كنشفوا الدار ونقيو الدار. علاش ما نحيدوش هاد المواد هذه اللي هي فريمون خطيره على الصحه ديالنا ونعوضوه بالخل. الخل موجود ما شاء الله، موجود بكثره والثمن ديالو كيبقى قليل. علاش ما نعوضوش بهاد الخل هذا اللي هو طبيعي وما يضرناش، ما يضرش الصحه ديالنا، ما يضرش يدينا. دونك كما قلت سي ان انتي بكتيريان كيحيد الميكروبات وبقوت اللي يعني عنده هذيك الفعاليه ديال ضد الميكروبات. غير الا درناه في واحد الكاس ديال الماء سخون ودرنا معلقه ديال العسل معاه ونديرو شحال ان كويا نتاع الخل، الى به نقدروا نداويو الحلاقم ولا لارنجيت اللي خص الطبيب يعطينا عليها انتيبيوتيك اللي غادي يزيد انتيبيوتيك اللي غادي يزيد يمرض لينا حاجه اخرى. دونك كما قلت خل التفاح غني بواحد لا فيتامين دو جروب بي اللي هي منعشه، وغني بلا فيتامين دي اللي كتخلي ان الكالسيوم يشد لينا على العظام. لان لا فيتامين اغلبيه الناس عندهم مشكل ديال لا فيتامين دي، واخا كاينين يعني واخا عايشين في بلادات الشمس كيلقاو بان ما عندهمش لا فيتامين دي، منهم الوالده ديالتي. دونك منين كبرت شويه ولات عندها الهشاشه العظام، واغلبيه الناس عندهم هذا المشكل اليوم. علاش؟ واخا كاينه كيقولوا الشمس هي اللي كتعطي لا فيتامين دي، ولكن الا ما عندناش الكالسيوم اللي غادي يشد لينا هذيك لا فيتامين دي على العظام، واخا تكون عندنا لا فيتامين دي، واخا يكون عندنا الشمس ديال 50 درجه ما غاديش تنفعنا، لان ما كاينش الكالسيوم اللي غادي يشد لينا لا فيتامين دي باش تشد لينا على العظام. ودونك هاد الخل هذا غني بلا فيتامين دي وغني بلا فيتامين A انتي اوكسيدونت يعني اللي كتنمي المناعه ديال الجسم. غني بلا فيتامين B9 ضد التعب، يعني العيا ملي كتحس براسك عيان، يعني كيكون عندك نقص في فيتامين B9. وفيه الاملاح المعدنيه، فيه المغنيسيوم باش يكون ضد الاكتئاب، الكالسيوم، شنو قلنا اخر، وفيه الفوسفور مزيان لي نورون ديالنا، يعني مزيان لي نورون بالعربيه ما عرفتش كيفاش نقول لهم، هما هذوك الخلايا اللي عندنا في الدماغ. دونك شنقول لكم، يعني الخل التفاح نقدروا نقولوا عليه بزاف الحوايج ما غاديش نكملوا اليوم البنات. انا غادي نهضر لكم عليه لان غادي نعطيكم جوج وصفات اللي تقدروا ديروهم في البيوت ديالكم وتحيدوا بزاف ديال المواد الكيماويه اللي عندنا مالغوزمون في الدار. والمراه هي المعرضه لهاد المواد هذه لان ديما ديما خدامه بهم. بحال دابا كنعرف العيالات ديما جافيل في الدار، والمشكل هو ان جافيل من نخلطوه مع شي برودوي اخر، المواد الكيماويه اللي كاينين في هذاك جافيل والمواد الكيماويه اللي كاينين في هذاك بحال دابا هذاك البرودوي باش كنشفوا الدار، الا خلطناهم البنات كيعطيو الله يستر كيعطيو واحد اون اكسيون شيميك، لان هذيك المواد اللي في جافيل وهذيك المواد اللي في داك البرودوي الاخر ما كيتلاقاوش وكيعطيو واحد اون اكسيون شيميك، يعني اللي تقدر تكون خطيره على الصحه ديالنا. وانا كنت شفت واحد لا فيديو ديال واحد السيده الله يرحمها اللي دارت جافيل خلطاتو مع بحال هذا سانيك خوا ولا المهم عندنا بزاف ديال الانواع ديال هاد المواد. الله يستر دخل لي هذاك الشيء في يعني في الريه ديالها، مازال ما جاو فين يحطوها يديوها لي زورجونس حتى توفات الله يرحمها. منين لقاو بان الريه ديالتها كلها شاعله، يعني هذوك المواد الله يستر حرقوا ليها الريه. لهذا كنتمنى ان شاء الله نحاولوا نقصوا من هذه المواد هذه في البيوت ديالنا، ونحاولوا نخدموا غير بالمواد الطبيعيه البنات.
بالنسبه باش تنقيو الدار كما قلت لكم دابا كنهضر على الخل اليوم، تقدروا ديروا الصابون البلدي ما شاء الله موفر عندنا في يعني في بلاداتنا، تخلطوه مع شي واحد كاس ديال الخل الابيض ولا خل تفاح وتنقيو به الدار. انا كنأكد لكم بان الميكروبات كيتحيدوا وكيبقى يعني مواد طبيعيه ما يضرونا لا في الريه ديالنا ولا في يدينا وما يضروش وليداتنا، لان هذوك المواد البنات ملي كنجفوا بهم، ملي كنجفوا بجافيل وبساني كخوا، هذوك لي بارتيكول ما كنشوفوهمش حنايا يعني سورتو الا زدناهم في الماء سخون ما نقول لكمش كيزيدوا يكشكشوا. كنجفوا بهم الدار، واخا جفينا بهم الدار حنا ما كيبانوا ليناش، ولكن الا جبنا واحد الميكروسكوب وشفناهم فريمون غادي تلقاو بان راه طابق لينا واحد لي بتيت ميكروسكوب هكذايا. دوك المواد راهم مطلوقين في الدار، يقدروا يكونوا خطر على وليداتنا علينا حنايا. دونك نتمنى ان شاء الله تحاولوا تحيدوا هاد المواد من البيوت ديالكم، وحتى الا ما قدرتوش تحيدوا الجافيل حنا كاين انا حيدته من دار البنات، ما بقيتش كندير هاد المواد، كنشري المواد الطبيعيه، كنشري برودوي ديال الصابون البلدي كيتباع عندنا هنايا الطبيعي، حيت ما كنلقاش هنايا الصابون البلدي اللي عندنا هكا عجينه، كنشريه هو باش باش كنظف البيت ديالي. واليوم غادي ندير لكم واحد الوصفه البنات على حمام الفم بامبوش البنات. اكتشفت عاوتاني بان هاد لي برودوي بامبوش ثاني هادو لي يعني معجون الاسنان كلهم فيهم مواد، يعني غادي نقولوا غادي نشلو فمنا بهاد البامبوش، ولكن راه كيعطينا شي حاجه اخرى اللي غادي تقدر تضر الصحه ديالنا. فيهم دي زالكول اللي هما مواد كيماويه. دونك اليوم غنعطيكم واحد الوصفه بخل تفاح بالنسبه لحمام الفم. تصنعوه في ديوركم، ديروه في قريعه كل نهار تشلو به فمكم، ونأكد لكم بان صحي و 100% ناجح، يعني نتيجه ناجحه. Donc aujourd'hui je vais vous montrer comment on peut faire un bain bouche naturel à la maison et sans les produits chimiques bien sûr. دونك البنات باش نديرو هاد حمام الفم اليوم غادي نحتاج كاس د الماء، نص كاس ديال خل التفاح، وغادي نحتاج العشرة ديال القرنفل، 10 الحبات ديال القرنفل. غادي نوريكم دابا كيفاش غنديرو. دونك pour faire ce bain bouche j'ai besoin d'un verre d'eau, un demi-verre de vinaigre de cidre et 10 clous de girofle. دونك كنديرو الماء في لاكاسرول، وغادي ندير نص كاس ديال خل التفاح، وكندير 10 الحبات ديال القرنفل، واحد جوج Donc pour faire ce bain bouche aujourd'hui, donc j'ai besoin d'un verre d'eau, un demi-verre de vinaigre de cidre et 4 clous de girofle. Je vais porter à ébullition. Après ébullition, je laisse 5 minutes, 10 minutes, et après j'éteins et je le laisse pendant jusqu'à ce que vraiment il soit froid. Et après je vais le passer et le mettre dans une bouteille, et j'ai mon bain bouche naturel et vraiment efficace. Donc غادي نديرو فوق العافيه البنات 10 ديال الدقائق، منين ماشي غادي نديرو فوق العافيه منين يبدا يغلي غادي نخليه 10 ديال الدقائق نطفي عليه، غادي نخليه يرتاح وغنخليه حتى يبرد، نصفيه ونديرو في قريعه، والبامبوش ديالنا هو عندنا. بالنسبه للنصيحه الثانيه البنات اللي غادي نعطيكم اليوم، هذاك البرودوي باش كنغسلوا الماعن فيه واحد المواد اللي هي مواد كيماويه. دونك ملي كنغسلوا الماعن ديالنا واخا كنشلوهم البنات كيبقاو هذوك لي بارتيكول ديال دوك المواد لاصقين في الماعن ديالنا. وبحال دابا الا غسلنا واحد الطاوه وشللناها وقلنا حنا راه شللناها مزيان، ما كاينش هذوك لي بارتيكول ديال المواد الكيماويه مازالين لاصقين. منين غنجيبوا ديك الطاوه ونديروا فيها اللحم ديالنا ونحطوها فوق العافيه، غادي منين كتبدا تسخن
دونك اون فوا السخونيه كتبدا تعطي دوك المواد الكيماويه كيوليو كينفعلوا، ودونك كيطلقوا لنا ما نقول لكمش شنو كيطلقوا لنا في الماكله ديالنا. هذاك البرودوي دونك غادي نوريكم كيفاش تجتنبوا شويه هاد المواد الكيماويه. Donc par rapport au liquide vaisselle, je vais vous donner un conseil aujourd'hui avec le vinaigre. Donc quand on lave notre vaisselle avec le produit vaisselle, ça n'empêche que même quand on rince bien, il y a les particules des produits chimiques qui restent sur notre vaisselle. Et quand on va chauffer notre vaisselle, la poêle, la marmite, donc ça n'empêche qu'avec la chaleur, ça va vraiment donner l'action et ça va nous donner plein de cochonneries dans notre plat, de nos plats. Donc aujourd'hui, je vais montrer comment on peut éviter un petit peu ça. Donc on prend j'ai pris un demi-verre de vinaigre parce qu'il me restait pas beaucoup. Moi j'en ai déjà mis, donc je vais juste vous montrer. Donc si vous avez un pot de produits vaisselle, donc vous rajoutez, donc vous enlevez un petit peu de produit jusque là et vous rajoutez un verre de vinaigre blanc dans votre produit. Donc le vinaigre, pourquoi? Parce que ça va empêcher, quand vous lavez votre vaisselle, ça va empêcher les produits, les particules des produits pour s'attacher à notre vaisselle. دونك علاش البنات اليوم غنعطيكم هاد النصيحه، لان ملي كنديروا الخل في البرودوي اللي غادي كنغسلوا به الماعن، ملي كنغسلوا ماعنا ما كيلصقوا ليناش داك الخل كيخلي دوك المواد الكيماويه ما كتلصق ليناش على الماعن ديالنا. دونك انا هذه ولات عندي يعني شي حاجه هذه غير نشري البرودوي كندير الخل في البرودوي ديالي. ملي كتغسلوا الماعن ديالكم هذوك لي برودوي ما كيلصقوا ليناش على الماعن، وحيت حنا ملي كنشلو كنقولوا راه شلنا مزيان، سا نوبيش كو هذاك المواد الكيماويه اللي كاينين في البرودوي كيلصقوا لينا على الماعن. هاد الطريقه كنديرها في داري وبغيت نقتسمها معكم اليوم. وفي اللي عندها الماكينه ديال الماعن كندير في هذاك لو باك اللي كنديروا فيه لو ليكيد دو رانساج، كندير فيه نص كاس ديال الخل باش عاود الماعن ديالنا د الماكينه، لان حتى هذوك المواد اللي كنغسلوا بهم الماعن د الماكينه حتى هما فيهم لا ميم شوز. ما يمكنش ما كاينينش المواد الكيماويه، كاينين كاع في لي برودوي ميناجير. Par rapport aux produits à la machine vaisselle, on peut rajouter un demi-verre de vinaigre blanc dans le bac de produits de rinçage. Ça va éviter que les produits chimiques collent sur notre vaisselle et en plus ça fait briller notre vaisselle, le vinaigre. Donc c'est que du bonheur. J'espère que ces conseils vous ont été utiles. J'ai pas mal de choses à dire sur le vinaigre et je donnerai plein de recettes et d'astuces par rapport à ce produit magique. Donc je vous dis à tout à l'heure pour vous montrer mon bain-bouche. البنات بعد ما خليته 10 دقائق ملي بدا يغلي البامبوش هو هذا. دابا غادي كنصفيوه، لا دابا كنخليوه بعدا يبرد نهائيا وكيطلق فيه داك الخل اللي كيعطي مزيان وداك القرنفل باش كيطلق فيه مزيان. منين يبرد نهائيا كتصفيوه وديروه في قريعه تكون ستيريليزي بيان سور نقيه، ديروها غليوها في الماء قبل ما ديروا فيها البامبوش، وكديروا فيه واحد جوج حبيبات ديال القرنفل وتخليوه البنات. خليوه في الثلاجه احسن لان ما فيه لا مواد محافظه لا والو، وتبقاو تشلوا به الفم ديالكم البنات مزيان البنات، وديروا به قرقره حتى الا كان اللي كيضروا حلقو الحليقمات ديروها للوليدات ديالكم ما غدرش لان راه معروف القرنفل وخل التفاح. Donc mon bain-bouche il est prêt, je vais le laisser refroidir complètement et après je vais le passer dans une petite bouteille désinfectée bien sûr ou stérilisée et vous avez votre bain-bouche naturel. J'espère que ces conseils vous ont été utiles aujourd'hui et que vous allez essayer ce bain-bouche et essayer d'éviter un petit peu tous les produits qui sont dangereux aujourd'hui pour notre santé. نتمنى البنات ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه اليوم معايا، ومازال عندي نصائح بزاف بالنسبه للخل ان شاء الله غنعطي وصفات عليه بزاف. نقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله والى اللقاء.